السلام عليكم، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في حلقه جديده من سيكلول از سيرفيس. النهارده احنا في سكيورتي وورلد، وهنتكلم عن الزيرو تراست اركتكتشر بالتفصيل، وبالاخص الفريم ورك اللي طورته نيست رقم 800 207. السبيشال ابلكيشن ده هو يعتبر البلو برنت الرسمي للزيرو تراست اركتكتشر في معظم الاورجنايزيشنز. هنبدا بمراجعه اساسيات الزيرو تراست، فيها الكور تيننتس او المبادئ اللي ورا السايبر سيكيورتي موديل ده. بعدين هناخد ديب دايف في اللوجيكال كومبوننتس بتاعه الزيرو تراست اركتكتشر، وهنكتشف التكنولوجيا اللي ورا الاركتكتشر ده واللي بتجمع كل ده مع بعض. في نهاية الفيديو ده مفروض يبقى عندك فهم واضح للزيرو تراست اركتكتشر، ايه الكومبوننتس اللي جواه وبتشتغل ازاي مع بعض. خلينا نبدأ بالأساسيات، وهي إن الزيرو تراست مش سنجل برودكت ولا سولوشن، هو برنسبل اللي بيقول إن مفيش يوزر ولا سيستم جوه أو بره النتورك يستاهل implicit trust. never trust, always verify. بدل كده كل اكسس ريكوست اصلا لازم يتم التحقق منه، ويتم ان هو بيتعمل له تشيك باستمرار بناء على المالتيبل فاكتورز، وهنعرفها قدام. على عكس السكيورتي مودلز القديمه ان كانت بتدي لليوزرز جوه النتورك امبليسيت تراست، تمام، مجرد ان هو بيعدي تشيك بوينت معينه. الزيرو تراست ما فيهوش الكونسبت ده، تمام. فانا عندي هنا continuous reassessment، تمام. ببدا اعمل assessment لليوزر طول الوقت، يعني اليوزرز والديفايسز والابلكيشنز والكونكشنز كلهم بيتم التحقق منهم بشكل مستقل وعلى كونسبت الكونتكستشوال، يعني الحاله اللي انا فيها اللي بيأثر على الريسك بتاع النتورك بتاعتي. والزيرو تراست اركتكتشر زي ما عرفتها نيست 800 207، لان المين فريم ورك اللي قايمه عليه الزيرو تراست اركتكتشر هو بيزد على نيست سبيشال بابليكيشن 800 207. تمام. هي سايبر سيكيورتي اركتكتشر مبنيه على زيرو تراست، بتوفر ست من الجايدنج برنسبلز للاورجنايزيشن تقدر تستخدمها عشان تتبنى وتطبق الزيرو تراست بشكل فعال في الانفراستراكشر والنتورك بتاعتها. ده بيشمل جايدنس على الورك فلوز، السيستم ديزاينز، والكي اركتكتشر كومبوننتس ايه اللي هنعرفها قدام. فانا عندي ورك فلوز والتنتس او المبادئ بتاعت الزيرو تراست اركتكتشر، والكومبوننتس بتاعت الزيرو تراست اركتكتشر، والاركتكتشر كومبوننتس اللي جوه الكومبوننتس الاساسيه بتاعت الزد تي اي. فكده اهم البرنسبلز للزيرو تراست اللي انا never trust, always verify, continuous assessment، ومفيش حاجه اسمها internal و external user concept اللي هو عندي ده internal user ده external user، عندي trust zone عندي untrusted zone، والكلام ده ما بقاش موجود دلوقتي. على ابسط ليفل النست سبيشال بابليكيشن 800 207، تمام، بيعرف الزيرو تراست، تمام. ورك فلو، احنا دلوقتي هنتكلم اول حاجه عن الورك فلو بالطريقه الفلانيه. هو عباره عن سبجكت، الاخ الطيب ده بيحاول ياكسس ريسورس. السبجكت ده معروف يوزر او ماشين جاي من اي حته في العالم. وزيرو تراست لان ما بقاش فيه كونسبت اسمه بريمتر تقليدي، تمام. ما عنديش اللي هو خلاص دي تراست زون ودي ان تراستد زون بالشكل التقليدي بتاع زمان. المنطقه دي، تمام، بتتسمى ان تراستد زون كلها دي، يعني ودي تعتبر كل حته في العالم، كل حاجه هي ان تراستد زون. الريسورس ده
تمام، بيتم الدخول عليه بيمثل البروتكتد element، يعني ده يعتبر البروتكتد element بتاعتي. تمام، والجزء اللي حواليه ده هو الجزء الصغير ده هو يعتبر التراستد زون اللي الخاص بالريسورس ده بس. بقى السيستم ده كان داتا سيت او ابلكيشن او سيرفر بتحاول الاورجنايزيشن ان هي تسكيور. بين السبجكت والريسورس في حاجه مهمه جدا، تمام، وهي البي دي بي البوليسي ديسيجن بوينت والبي اي بي البوليسي انفورسمنت بوينت. ده اللي بيوصل الكونكشن، تمام، ما بين السبجكت والريسورس بناء على كذا فاكتورز مختلفه اللي هنشوفها بعدين بالتفصيل. الكومبوننتس دي، تمام، اللي هي البي دي بي والبي اي بي، الاثنين دول elements اساسيه في زيرو تراست اركتكتشر، علشان الاليمنت دي هو ده اللي بيعمل الفاليديشن لاي اكسس ريكويست. مين جاي من اي سبجكت في اي حته في العالم رايح ياكسس اي ريسورس في اي حته في العالم. البي دي بي دي او البي دي بي بي اي بي بوينتس دول دايما بيتحطوا في اقرب نقطه للريسورس. طيب ليه بيتحطوا في اقرب نقطه للريسورس؟ عشان التراست زون دي تبقى اصغر حاجه، smallest area as possible، لان كل ما التراست زون دي صغرت كل ما السكيورتي كبرت. يعني لو انا عندي 10 ريسورسز موجودين عندي في الانفراستراكشر، كل ريسورس منهم بيبقى ليهم التراست زون بتاعتهم، والبي دي بي بي اي بي بتبقى في اقرب بوينت للريسورس ده، لان كل ما التراست زون كبرت كل ما نسبة او البروبابيلتي ان يحصل عندي lateral movement. مثلا لو انا عندي تراست زون بتشمل اكتر من ريسورس والريسورس منهم كومبرومايزد او حصل عليهم اتاك، فممكن سهل قوي الاتاكر يعمل lateral movement ويعمل اتاك على ريسورس تاني في نفس الزون اللي الريسورس ده فيها. فكل ما التراست زون دي صغرت على قد بس الريسورس اللي البي دي بي بي اي بي بروتكتد، كل ما ده كان احسن وبيحقق اكتر الكونسبت بتاع الزيرو تراست اركتكتشر. على هاي ليفل قوي المنظر اللي قدامكم ده بيمثل الزيرو تراست اركتكتشر فلو. الورك فلو من اول ما السبجكت بيحاول ياكسس او يريكوست اكسس للريسورس، والبوليسي ديسيجن بوينت والبوليسي انفورسمنت بوينت والانتراستد زون اللي بتمثل معظم الاريا بتاعه النتورك، والتراستد زون اللي بتبقى سمول از بوسيبل على قد بس الريسورس، والبي دي بي والبي اي بي اللي بتبقى از كلوز از بوسيبل للريسورس اللي بيتم او البروتكتد اليمنت اللي انا بحاول احميه اللي هو الريسورس بتاعي. طبعا بيبقى البي دي بي والبي اي بي قريب قوي منهم as possible، ونحاول نتجنب دايما اللارجر زون. التراست زون دي تبقى اصغر ما يمكن، كل ما كبرت كل ما البروبابيلتي لللاترال موفمنت كبرت. كمان شويه في السكشن الجاي هنفصص الكومبوننتس دي، هنفصص البي دي بي وهنفصص البي اي بي وهنعرف ايه اللي بيحصل جوه بالتفصيل. الزيرو تراست اركتكتشر بتوفر للاورجنايزيشنز فريم ورك، تمام، عشان تطور السايبر سيكيورتي استراتيجي بتاعتهم، رغم ان في فلكسبيليتي ازاي كل اورجنايزيشن تبني السبيسيفيك امبلمنتيشن بتاعتها للزيرو تراست. بس نست سبيشال بابليكيشن 800/207 بيحدد 7 مبادئ او 7 تنتس، تمام، لازم تتحقق عشان تقدر نستوفي الريكويرمنتس للزيرو تراست اركتكتشر. من غير ال7 مبادئ دول او حتى لو واحده منهم قلت او مش متوفره، الزيرو تراست اركتكتشر مش يعتبر ان هو فاليد للاورجنايزيشن دي. طيب ايه ال7 مبادئ دول او ال7 تنتس دول؟ التنت الاولانيه او المبدا الاولاني ان كل الداتا سورسز والكومبوننت سيرفرز بيعتبروا ريسورسز. كل حاجه موجوده عندي هي ريسورس، اي حاجه سواء بيتران عليها داتا او سيرفرات عندي في النتورك ده يعتبر ريسورس.
تاني مبدأ ان كل الكوميونيكيشن لازم تبقى سكيور بصرف النظر عن النتورك لوكيشن. كل حاجه، كل الكوميونيكيشن اللي بتتم عندي لازم تبقى سكيور، مفيش حاجه اسمها بلين تكست كوميونيكيشن. الاكسس تالت حاجه طبعا، او تالت مبدأ، الاكسس لكل الانتربرايز ريسورسز، تمام، بيتم منحه او الجرانتنج اكسس بتاعه على الريسورس ده بيبقى بير سيشن. مفيش حاجه ان انا ادي اكسس على ريسورس معين، مثلا على كذا سيرفيس او كذا او طول اليوم. لازم تبير سيشن، انا رايح اكسس السيرفيس الفلانيه على البورت الفلاني، يبقى كل حاجه بير سيشن. طيب التننت الرابعه او المبدا الرابع، كل اكسس ريكوست، تمام، بيتم تقييمه بناء على دايناميك بوليسي، دايناميك بوليسي ايفالويشن. ودي لازم تاخد في الاعتبار ان الدايناميك بوليسي دي تعتمد على الايدنتيتي والاوثنتيكيشن، وكمان الديفايس سيكيورتي بوستشر، واهم حاجه اللي هي الكونتكستشوال فاكتورز. الكونتكستشوال فاكتورز اللي هي ايه؟ الحاجات المحيطه اللي بتاثر في الاخر على الريسك، تمام، الريسك ليفل على الريسورس اللي اليوزر او السبجكت بيحاول ياكسسه. التنت الخامسه او المبدا الخامس، ان الاوثنتيكيشن والاوثرايزيشن، تمام، الانفورسمنت بتاعهم لازم بيتم قبل ما اي اكسس او اي اكسس يتعمل له جرانتنج من السبجكت لليوزر. الاوثنتيكيشن والاوثرايزيشن دايما بيفور جرانتنج اني تايب اوف اكسس. المبدا السادس، وهو ان الانتربرايزز لازم بتعمل مونيتورنج، تمام، وتقيس الانتجريتي والسكيورتي بوستشر لكل الاسيتس اللي موجوده في الاورجنايزيشن. اخر تنت او الاخر مبدا، وهو اللوجينج والري اسسمنت، كونتينوس اسسمنت دايما للايه، للستيت بتاعت الاسيت والنتورك انفراستراكشر والايه والكوميونيكيشن اللي بتحصل عندي في النتورك. رغم ان ممكن يكون في اوبشنز تانية عشان نحقق بيها زيرو تراست اركتشر، لكن السبعه مبادئ دول او السبع تنتس دول لازم يفضلوا موجودين ومتحققين في الاورجانيزيشن بتاعتك لاي زيرو تراست امبلمنتيشن، عشان نقدر نقول والله الاورجانيزيشن دي محققه الزيرو تراست اركتشر عندها. دلوقتي على الأرجح بقى عندك فهم واضح لزيرو تراست اركتشر، بتشتغل ازاي، الكومبوننتس الأساسية بتاعتها بتشتغل ازاي مع بعض، من أول السبجكت لحد الريسورس، وبينهم طبعا البوليسي ديسيشن بوينت والانفورسمنت بوينت، وكل واحدة ايه الفانكشن بتاعتها وبتشتغل مع التانية ازاي. تعالوا بقى نديك ديب شوية ونشوف التفاصيل بتاعة الكومبوننت الأساسية اللي هي البوليسي ديسيشن بوينت والانفورسمنت بوينت، ازاي بيتم الانتراكشن ما بين الريسورس اللي انا عايز اكسسه والسبجكت، والديسيشن ده بيتاخد ازاي وعلى اساس ايه، ومين اللي بيتحكم في كل الكلام ده. خلينا نديك ديب اكتر في الكومبوننتس بتاعه الزيرو تراست اركتشر. زي ما احنا شايفين اننا عندنا السبجكت بيحاول ياكسس ريسورس، تمام، وفي النص زي ما احنا كنا عارفين في اوفر فيو اللي احنا خدناه في الاول، ان انا عندي البوليسي ديسيجن بوينت والبوليسي انفورسمنت بوينت. البوليسي ديسيجن بوينت والبوليسي انفورسمنت بوينت في الحقيقه هما تو كومبوننتس منفصلين عن بعض، وبيشتغلوا مع بعض عشان في النهايه يسمحوا او يمنعوا الكوميونيكيشن من السبجكت، اخونا السبجكت ده، لاخونا الريسورس ده. الكومبوننتس دول البي دي بي والبي اي بي دول مفصولين عن بعض، واحد بيعمل انفورسمنت، ده العضلات من الاخر، والتاني بياخد الديسيجن، وده المخ. ده المخ، وده ايه؟ العضلات. البوليسي ديسيجن بوينت بيعيش فين؟ بيعيش في الكنترول بلين، وهو المسؤول عن انه في النهايه يقرر هل السبجكت ده
تمام، ياخد اكسس على الريسورس ده ولا نحلق له. والبوليسي انفورسمنت بوينت الناحيه التانيه موجود فين؟ موجود في الايه؟ في الداتا بلان. الداتا بلان ده موجود زي ما قلنا قريب من الريسورس، ومسؤول عن الانفورسمنت، الديسيجنز اللي بتتاخد من البوليسي ديسيجن بوينت. طيب بطريقه تانيه، الانفورسمنت بوينت تمام بيشتغل زي الحارس بتاع البوابه. تمام، يا بيدخل يا بيطلع. لو انت ايه داخل كومباوند كده وفي امن واقف عليه، ده هو الانفورسمنت بوينت. ده هو بيفولو الانستراكشنز اللي جايه من الديسيشن بوينت مش اكتر، اللي هو ايه زي رئيس الامن مثلا كده، الضابط ولا اللي هو المتقاعد اللي بيبقى قاعد في الكومباوند اللي ماسك الامن في الكومباوند، ده هو الديسيشن بوليسي ديسيشن بوينت. والامن اللي واقف على البوابه ده البوليسي انفورسمنت بوينت. تمام، ده اللي بيسمح للعربيات تعدي جوه الكومباوند، اللي هو اليوزرز يروحوا يدخلوا للسبجكتس اللي هي العماير بتاعتهم. تمام، وزي ما اتقال قبل كده ان السيت اب المثالي للانفورسمنت بوينت هو يكون قريب اكتر لمين؟ للريسورس اللي انا بحاول اعمل له بروتكشن عشان يشتغلوا كجيت للريسورسز دي، واصغر على قد ما اقدر التراستد زون عشان اقلل اللاترال موفمنتس اتاكس. يبقى كده احنا عرفنا ان السبجكت بيحاول ياكسس ريسورس، بوليسي ديسيشن بوينت هو اللي بيقرر، هو اللي بياخد القرارات، وفي معظم الوقت بيبقى سنترلايزد عندي في النتورك، بيدي القرار اللي هو خده دوت للانفورسمنت بوينت عشان ياخد ينفذ الاوامر دي او يعمل لها انفورسمنت، وبيبقى قريب للريسورس. وبناء على كده يا اما السبجكت ده بيأكسس الريسورس يا اما بنقول له روح لمامي. نقول حاجه كمان، ان نست سبيشال بابليكيشن 800 207 تمام، البابليكيشن ده بيقسم البوليسي ديسيشن بوينت ل 2 كومبوننتس كمان. تمام، عندي البوليسي انجن وعندي البوليسي ادمنستريتور. البوليسي انجن ده بيستخدم حاجه اسمها تراست الجوريزم. تراست الجوريزم ده بياخد من 2 ريسورسز او 2 سورسز، internal سورسز و external سورسز، هم اللي بيغذوا التراست الجوريزم ده، اللي بالتبعيه بيشتغل مع البوليسي انجن. تمام، والاكسترنال سورسز او الانترنال سورسز دول مكونين من كذا element. يعني الانترنال سورسز دول ممكن يبقى جاي من داتا اكسس بوليسي، من نتورك تيليمتري، من ايام سولوشن، من سيم سولوشن، من حاجات كتير. والاكسترنال سورسز ممكن يبقى من ثريت انتليجنس فيد. والثريت انتليجنس فيدز دي ممكن تدي معلومات للبوليسي انجن، زي مثلا اتاكس جديده، فولنربيليتيز جديده على النتورك. كل دي معلومات زياده بتعمل انتليجنت للتراست الجوريزم اللي بناء عليه بيغذي البوليسي انجن. والداتا بوينتس دول سواء الانترنال اللي جايه من انترنال سورسز او الاكسترنال ريسورسز، تمام، بيتم حسابها في النهايه كجزء من الالجوريزم بتاع البوليسي انجن، عشان يقدر بعد كده بناء على الانبوتس دي كلها يقدر ياخد ديسيجن ويبازيه للبوليسي ادمن. بمجرد ما الديسيجن تمام يتاخد في البوليسي انجن، خلاص انا خدت ديسيجن، بيدي بقى الانستراكشنز دي للبوليسي ادمنستريتور عشان يجنريت سيشن سبيسيفيك، تمام، واوثنتيكيشن توكن او كريدنشال، ودول بيتبعتوا في الاخر. التوكنز دي انا هنا بجنريت توكنز بالسيشنز، والتوكنز دي في الاخر بيتبعتوا للانفورسمنت بوينت عشان يقدر يستخدمها
تمام، ويديها للكلاينت عشان يدخل على الريسورس اللي هو عايز يأكسسه. تمام. وده طبعا بيحدد او بيحقق الزيرو تراست تننت اللي اتكلمنا عليها من شويه. والتوكنز دي بتبقى فاليد بس لسيشن سبيسيفيك، اللي هو اللي السبجكت طلبها ان هو ياكسس بيها ريسورس معين. والسيشن دي او التوكن ده ممكن الانفورسمنت بوينت يعمل لها ريفوكيشن في اي وقت، بناء على بقى تغيير في السكيورتي بوستشر، النتورك ريسك زاد، بناء على كونتكستشوال اليمنت انا مثلا عامل له كونفيجريشن، وات ايفر ايه اللي تشينج اللي حصل، انا ممكن في اي وقت اريفوك التوكن ده واقول لليوزر مع السلامه. فعشان ده بيحقق ايه اللي هو الكونتينوس فيريفيكيشن او الكونتينوس ري اسسمنت. في الزيرو تراست اركتكتشر البوليسي البوليسي ديسيجن بوينت والانفورسمنت بوينت دايما بيفضلوا في كوميونيكيشن، عشان يضمنوا ان اي تشينجز في السكيورتي بوستشر او البوليسيز، تمام، يتعمل له انفورسمنت على طول في الكرنت سيشن. وفي الواقع اصلا ان الديسيجن بوينت ده اساسا من اكتر الكومبوننتس الكريتيكال في الزيرو تراست اركتكتشر، لان هو اللي على اساسه بيتحدد سواء بسمح بالسبجكت اكسس الابلكيشن معين، او الكرنت سيشن حصل تغير في البوستشر وعلى اساسها هريفوك السيشن دي. فهو بيشتغل از ان هو المخ بتاع الزيرو تراست اركتكتشر كله. الانفورسمنت بوينت هنا بتتحكم في ايه، هو الجيت، هو الحارس او الامن بتاع الكومباوند. بس الديسيجن بوينت هو اللي في الاخر هو اللي بيقرر مين اللي يعدي ومين اللي ما يعديش تحت اي شروط. وهو كمان في حاله كونكشن دايما وتقييم دائم راجع بقى جايه من انبوتس اللي احنا اتكلمنا عليها، سواء الانترنال او الاكسترنال سورسز اللي اتكلمنا عليها من شويه. هي لازم نلخص ان انا عندي policy decision point policy enforcement point. policy decision point متقسم للpolicy engine اللي انا باخد من internal زائد external resources، تمام، باخد على اساسها decision. الديسيجن ده ببصيه للبوليسي ادمن، البوليسي ادمن يبصيه للبوليسي انفورسمنت بوينت، وهو بيبصيه بيديله سيشن للسبجكت عشان يقدر ياكسس ابلكيشن معين، وبيبقى فيه حاله continuous check just in case حصل اي اي تغيير في البوستشر، اي تغيير في الريسك ليفل، هيقول له والله معلش السلام عليكم، termination للسيشن، انت ممكن تستنى شويه وتجرب تاني. وده يكون شرح الزيرو تراست اركتكتشر بالتفصيل. بس كده تكون انتهت حلقتنا النهارده من سيكلو از سيرفيس من السكيورتي بورد. اتكلمنا فيها على زيرو تراست اركتكتشر بالتفصيل، الكومبوننتس بتاعتها من اول السبجكت لحد الريسورس، جوه اهم حاجه وهو المخ البوليسي ديسيجن والانفورسمنت بوينت. واتكلمنا ازاي بيتراكتوا مع بعض، وايه اللي بيأثر على الديسيجن، وازاي بنعمل continuous verification، وازاي بنحقق الثلاثه principles بتاع زيرو تراست اركتكتشر المهمين، اللي هو never trust always verify، على طول اعمل ري اسسمنت، وطبعا ما عندناش الكونسيبت بتاع internal والاكسترنال perimeter التقليدي. بس اشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه بتوبيك جديد من سيكلو الاز سيرفيس. السلام عليكم.